Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Learn Quran lessons. Dear student, in this lesson we will learn the Suratul Humazat. Let's start. Repeat after me. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Wailul likulli humazatil lumazah. الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في أمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحمزة ويل لكل حمزة لمزة الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في أمد ممددة. Thanks a lot. Please like, subscribe and share my channel.